مرحبا أيها الأصدقاء، اليوم لدينا حلقة ستار صغار. ماذا ستفعلين يا رضا أنت في هذه الحلقة؟ أنا سأكون الحكم وسأقرر إذا الثعلب المكار سيفوز أم راما. ماذا لم أسمع؟ ماذا ستفعلين؟ اسمعي ماذا ستفعلين يا رضا؟ أنا سأكون الحكم وسأتأكد إن صوتك أنت الفائز أم راما. صوت الثعلب ليس جميلا، أنا سأكون فائزة. سوف ترين أن صوتي جميل. والآن معنا المتسابق الأول هو من سوريا، فلتدخل ولنسمع صوتك أيها الفنان القدير. ليس قديرا، أنا موهوبة. ادخلي وعرفي عن نفسك. أنا من سوريا، عمري 7 سنين وأنا وأنا أتيت إلى سوبر أي مكان السمو. أنا أتيت كي أغني على المسرح. هيا فلتبدأي لنسمع صوتك أيتها الجميلة. سأقرر للسؤال ابتعد. هيا كل واحد له 3. يلا 1 2 3 بلش. اليوم هو أسعد على الإطلاق. أحيانا أنشر السعادة دون ما هوانا لكل رحلة فريدة قريبة وعجيبة تأتي فيها أحيانا منها أحداث غريبة تأتي فيها عميقة. أنشر السعادة دون ما هوانا لكل رحلات انتهي. صفولة. مرحبا، أنا الثعلب من الغابة، والآن سوف أغني لكم ماذا أغني؟ سوف أغني أغنية جميلة جدا وسوف أفوز على راما بالتأكيد. أيها المشاهد. الأغنية هي أنا الثعلب هالمكار، بفكر بالليل والنهار كيف بمسك أرانب واكلهم ليل نهار. الأرانب طيبين، الأرانب حلوين، الأرانب طيبين. أمسك الخراف وحب الخراف، أمسك الخراف وحب الخراف. أنا الثعلب هالمكار، فكر بالليل ونهار. ديروا بالكم يا أطفال، تفتحوا الباب للثعلب. ديروا بالكم يا أطفال، تفتحوا الباب للثعلب. ماذا تقولين يا لجنة الحكم؟ هل صوتي جميل أم صوت راما؟ صوتي أنا. لا أنا. توقف عن أنا من هو الفائز يا أرفع ونضح أكثر سيكون الفائز. من هو الفائز؟ أنا الفائز. لا أنا الفائز. الفائز راما. لا ليس راما. من هو الفائز؟ ثعلب فاز. هاي أنا لا أرفع يدك. من هو الفائز؟ من هو الفائز إذا؟ أنا أم راما؟ لا أنا الفائز ليست راما. راما تغش كل مرة وتربح كل مرة. لا. أغنيتي هي أغنية الأرانب والثعلب المكار. الفائز هو ثعلب. الفائز هو الثعلب. لا. الاثنان فائزان، الاثنان. لا. الثعلب وراما، ليس كذلك؟ راما. والآن من هو الفائز معنا في هذه الحلقة؟ الثعلب المكار أم راما؟ ماذا تقولين يا رضا؟ أغنيته ليس جميلة، أنها دائما يأخذ الأرانب ويأكلهم ويفعل بهم هذا
هذه الأشياء ليداها قررنا الفائز سيكون هو الثعلب. راما. لا هو الثعلب، أنت قلت الثعلب في البداية. لا قلت راما. من هو الفائز؟ راما. راما سوف تفوز. ماذا أفعل الآن؟ أوكي. صار الفائز أنت. وفي المرة القادمة نكون أفضل. الثعلب جميل وليس شرسا كما يقول عنه. أنا لطيف، أنا بس آكل أرانب بس ولا آكل الخراف. حسنا سوف نقول أطفال وداعا. لا سوف تعمل ميكس لايك، أليس كذلك؟ لا ميكس لايك. هذا لايك، هذا ميكس لايك ولا لايك؟ ما هذا؟ نيكس لايك ولايك. حسنا وداعا أيها الأصدقاء.